صباح النور حسن. صباح الخير. مرحبا بك سيدي بخير. واش بالله؟ الحمد لله. مخرج ديال الفيلم معنا صباح. لو بروميير رول قدم لنا انت حاجه قدم انت المخرج قدم لنا البروميير رول ديال القمر الاحمر هو الاستاذ فتاح نقادي. صباح النور. صباح الخير. صباح الخير، مرحبا بك معنا على راديو. الله يبارك فيك. تو بيان بخير وش بالله؟ الحمد لله. لو فيلم غيخرج غدا في المغرب كامل. كازا، غابة، مراكش بور لا بروميير سيمين. صباح في لي كيلكو سال دو سينما اللي بقاو هذاك الشويه اللي بقى، هذاك الشويه ديال لي سال دو سينما اللي بقاو. لافون بروميير دازت لا سيمين ديرنيير في كازا وفي الرباط. كانت في لا رونيسونس في الرباط. في كازا فين كانت؟ كانت في الريف. كانت في الريف اكزاكتومون. دازت مزيانه تري بيان. تري بيان اوكي. لو فيلم شوف نقول لكم لنا باسكو لا بوند انونس شفتها البارح جاتني تبوليشه في الاخر. الو الفيلم الا شتي البوند انونس جاتك تبوليشه الفيلم اش غيشدك وراه اش غيجيك. سي ان فيلم هيستوريك سي اون هيستوار. لو فيلم يبارل دو كوا حسن؟ علاش كيهضر الفيلم؟ Le film il parle de l'histoire de Abdeslam Amer qui est un grand compositeur. Oui. Qui a marqué la chanson marocaine avec de très grands titres. Oui. Comme le Qamar Ahmar, Rahila, Mi'ad, Chati. Le plus important dans cette affaire, c'est que la vie de Abdeslam Amer est liée à pas mal de stations historiques. Oui. مواقع تاريخية اللي وقعت في التاريخ المعاصر ديال المغرب. وهذا جميل جدا لأن vraiment c'est un j'allais dire le film c'est l'histoire d'un miracle. Oui c'est vrai parce que alors Abdeslam Amer اللي فتح نقادي هو اللي كيدير الدور ديالو. هو اللي تيدير الدور ديالو سي ليستوار دان ميراكل باسكو هو غادي يتزاد ومن بعد غادي يفقد البصر ديالو. من بعد سي صا. شوف عرفتي لاجون جات تبوليشه مو فاش كتقول ليه في لابوندونس انا في سا كتقول ليه مو شنو كتقول ليه انت غادي تكون احسن واحد في الجيل ديالك انت اللي غادي سا واو ça c'est il y avait ce sont d'après la documentation et tout ça sont des vérités. Voilà. فتاح وي كي جاك الدور انت كي لعبتي الدور؟ يمشيو الناس يشوفوا. انا بون j'ai senti que j'étais bien mais نتمنى ان يعجب الناس. Voilà, parce que pour jouer ce rôle-là, il faut beaucoup travailler, il faut faire beaucoup de séances avec le réalisateur, avec le scénariste et tout, parce que هنا نهضروا على un artiste اللي كان compositeur ولكن tant qu'il a été un compositeur intellectuel. بالتالي متعاطف وعارف شنو واقع سياسيا. اوكي. يعني الاحداث السياسيه كلها مرتبط بها بطبيعه الحال. هو ليي التوسكي ديك الوقيته توسكي غوش توسكي سمو مي وقعت احداث محطات سياسيه في المغرب اللي هو جات في طريقه يعني عن غير قصد فهمتي اللي اداته فهمتي. ولكن مالغري تو سا ا ميزيسيان ماروكان اللي مشى حقق ان طابه في مصر واش عرفتي باش تحقق باش تنجح من بين الملحنين المصريين ديك الساعه محمد عبد الوهاب الموجب بليغ حمدي وانت يعني ان نونفويون ماروكان ولد القصر الكبير غادي يمشي وكيحقق ان طابه. الحلم ديالو عبدالسلام عامر اللي كان ديال هذه الخياط اللي هي سميتها القمر الاحمر. تمام. القمر الاحمر راحله ديال محمد الحياني. اسمع الناس لي جون جيمغي بيان يمشيو يقلبوا على راحله يسمعوها ويعرفوها شكون هي. فوالا القمر الاحمر هي دي حسن ياك. Wow. Là, ce qui est marrant dans cette histoire, c'est que vous passez Hit Radio. Oui. Oui. Ça c'est extraordinaire. Bah oui, c'est ça qui est مشكل parce que chauffe, la jeunesse c'est la jeunesse d'esprit. Et ça c'est l'histoire ça. Là surtout ce que je veux transmettre à travers votre radio, c'est que c'est un film qui va intéresser les jeunes. Non pas il va intéresser les jeunes parce que ils vont vivre des moments et ils vont savoir, ils vont comprendre énormément de choses à travers ce film. Surtout, ils vont comprendre leurs parents. Ça marche. Pardon, un petit moment. Pour les jeunes, c'est d'abord التوته ديال الساطات تلقى مع 4 5. Il y a une histoire dans العزم فتح. Il y a dans l'histoire. C'est un amour platonique. بحال كانوا مجموعه الناس بكري كيفاش راه يمكن يبغي وحده ما عمرها هضرت معها ما عمرو شافها كاع وكيمكن هي تكون غير شافت غير شوفها عن غير قصد وكيولي حاسبها حساب
وكيفاش خصو يقلب باش يعاود يمشي عندهم ويلوح لها شي براوي لا مشات شافو خوها ça marche. Et ça, c'est extraordinaire. Il y a une petite histoire dans le film. Très bien. Donc, dans le film, on va retrouver. Déjà, c'est une histoire vraie. Oui. Et donc, comment ça s'est passé pour la documentation? Le film, le scénario. On rend hommage au scénariste, le grand scénariste Bachir Karman, qui a fait un travail monstre, un travail sérieux. Il y a toute une documentation لا في الوراق وداك الشيء وكذلك مشى شاف الناس اللي عاشوا عبد السلام عامر الحمد لله باقيين حيين شافهم وتذاكر معهم وناقشنا عدة أشياء وهذا من الأمور الإيجابية اللي كانت في الفيلم des choses positives c'est que il y avait des témoignages il y avait des choses qui sont encore عبد الهادي بخياط تلاقيت معاه عبد الهادي بخياط لا ما تلاقيناش معاه تلاقيت معاه لا خبارو ما خباروش تنظن في خبارو يمكن وي 100% في خبارو يكون في خبارو توصل ما كاش خبارو قولوا عليه فوالا كاين شي واحد ما كاش كيسمعنا هذا الصباح يقولوا عليه باش يكون في خبارو لو فيلم غادي يخرج غدا في كاع لي صال في كازا غابه مراكش تشوفوا القمر الاحمر اي الو فتاح وي فتاح هو اللي كيغني Alors, qu'est-ce qui est intéressant لا فتاح سي فتاح اسمع مزيان واش كتغني واش انت كتغني فاطمة تسمع الكلام فاطمة تقول نعم وفاطمة شفنا ودام والحق ديال فاطمة كل من خوها كل غنيمة محال حلمي يسلم في حقه محال حلمي تغلب محال تمشي محيوني ونساوني جواده وهذاك صافاش تعيطوا بفتح نقادي الصباح تعيطوا لي 035 300 300 شوفوا الفيلم غدا يفوا لي فوار لو فيلم فتح قول دابا انت قنعنا شنو تقول لنا باش تقنعنا باش نشوفوا الفيلم باش الناس اللي كيسمعونا الصباح يتخادوا يمشيو الفيلم شو تقول très beau film un film historique marocain على un compositeur marocain اللي وقعت له بزاف ديال الاشياء malgré lui il faut aller voir ce film un très beau film اللي فيه فتح نقادي فيه حاتم إيدار فيه فاطمة زهرة بن نصر فيه عبد اللطيف شوقي منياري فيه عبد الرحيم منياري فيه وسيلة فيه فاتين هلال بيك خديجة جمال فوالا باش ما نساوش شي واحد باش ما يقولش من بعد محمد عياد انس عاقل تامي الهاني في عده خديجه جمال في Donc allez voir le film, ça sort demain, Casa, Rabat et Marrakech. تشوفوا الفيلم ديال القمر الأحمر على القصة ديال الموسيقار عبد السلام عامر تشوفوه. خليكم على إيت راديو.